السلام عليكم خواتاتي وبناتي، نتمنى تكونوا في احسن الاحوال. اليوم درت لكم بسس مقلي اللي كنا نديروه بكري. نخليكم مع الفيديو فرجه ممتعة. خواتاتي ما تنسوش تصلوا وتسلموا على سيدنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. هذا المبسس المقلي ما ينحلش في المقله، غادي نعطيكم كاع الاسرار تاعه. تبعوا كاع الخطوات غادي تنجحوا فيه، ديروه وعينيكم مغمضين. راني نقلي فيه قدامكم ما ينحلش في المقله. وهنايا بعد اللي قليناه درناه في ورق الماس وتمتم عسلناه. المبسس يكون سخون والعسل بارد. هنايا نفتح معكم حبه، شوفوا كي جا طري وهشيش، يجي يدوب في الفم، تقولي مقروض ماشي مبسس. السلام عليكم خواتاتي وبناتي، نتمنى تكونوا في احسن الاحوال. اليوم بغيت ندير معكم مبسس مقلي تقليدي تاع زمان. هنا نعطيكم المقادير. هنا عندي 3 غرافي تاع سميد، نوريكم السميد كي داير متوسط، هذاك اللي يديروا به المقروض متوسط. 3 غرافي سميد. وهنا كل غرفيه سميد درت فيها شوية ملح، كل غرفيه درت فيها شوية ملح. وهنا كل غرفيه درت فيها مغرف كبيرة تاع فرينه، كل غرفيه فيها مغرف كبيرة تاع فرينه. عندي هنا غرفيه تاع هنايا درت نص غرفيه تاع زبدة دايبه وزدت لها الزيت، جينا غرفيه. وعندي هنايا تاني عبار تاع ماء. عاودوا هنا المقادير. الغرفيه الاولى فيها شوية ملح ومغرف كبيرة تاع فرينه. نديرو السميد هنايا كاع. علاه نديرو الفرينة باش السميد ما ينحلش في المقله. نخلطو مليح. نجيبو العرفية تاع اليدام نكبوها. نبسطو مليح، نبسطو مليح السميد مع الزبدة الدايبه والزيت. شوفوا هنا كي راه مبسس مليح. حكوه بين يدينا. هنا صاي بسسناه مليح. نجيبو هذاك العبر تاع الماء نبقاو نضيفوه بشوية، نديرو غير هاك بالاصابع ماشي باليد. دخلو بعد داك الماء في العجينة. راه يتلم، نخلوه يريح واحد 5 دقائق، نخلوه يريح 5 دقائق. هنا نعاودو نولو نبسس، لقيناه شرب، نزيدوه شوية ماء. هنا كملت كاع داك العبر تاع الماء. هنا صاي يدحق من الماء، نخليه يريح تاني واحد 5 دقائق. هنا صاي يرتاح، نشكلوه ونقطعوه، نقسمه لزوج كرات. وهنايا بعد اللي قطعناه الزيت راه سخون، درناه ينقلى، ومن بعد كي ينقلى مليح نقلبوه، نديروه في الورق الماص، نديروه في العسل يتعسل. نبسس يكون سخون والعسل يكون بارد. وهنا كما راكم تشاهدوا درناه في العسل، عسلناه خليناه يتشرب مليح، ومن بعد حطيناه في الصحن. نكملوا بنفس الطريقة حتى نكملوا كاع الكمية تاع المبسس. والمبسس تاعنا راه حاضر، جاي شهي، جا خفيف وهشيش. ودوك ما بقى لي نقول لكم تبقاو على خير في فيديو قادم ووصفه واحدة اخرى.